مساء الخير عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رايحين ندير لكم اون فيديو تاع كيفاش نستغلوا لي شامبر ولا لي بيس لي كلكو فوا ما نستعملوهمش. دونك انا كون فو فوايي هنايا انا جي هنايا عندي لو هول مي راني مستغلاتو باش درتو هكذايا اون بيس دونطري هكذا بيت تاع لي الناس كاع باش نريحو فيها، باش ما نمسخوش لي صالون تاعنا، باش يعني صباح يجينا الشغل سهل. دونك كامل هادو اللي عندكم نتوما عندكم دي اسباس هكذاك فو نوتيليزي با اوتون واحد يستغلهم و يعاود يدير لكم سافا اتر اون بيس اون بلوس بيت زياده هكذا تاع باش تريحوا فيها ولا باش فوالا تاع تحيس كيما نهضروها بالعاميه. دونك كيما راكم تشوفونا هنايا كنت هاد لو على هاد راكم تعرفوه، كنت دايره هنايا اون تاب دو سال ا مونجي في رمضان. دونك سيتي جوست بوغ رمضان، بعد بون نحيتها ودرت هنايا فوالا جي انستالي هكذايا دو كانابي صغار باش واحد يريح فيهم وكاع. يجي انستالي لا تلفزيون وهنا لي في سورتو كيستيون تاع لي ريدو. شوفوا هنايا بون كيما نعرفوا دركا راهي السمش تدخل وكاع ونهارات راهم طوال بزاف. دونك اوطون واحد يدير دي كاش ريدو دو سيت كولور ان بو سومبر كيما هنايا انا تاعي هكذاك اي سو مارون. فوالا سي دي نقرب لكم واحد شويه. كاينين اللي عندهم لي بيرسيان، فوالا لي بيرسيان تغلقوا لي بيرسيان تاعكم كي تكون سخانه كاع، مي انا ما عنديش لي بيرسيان. دونك جي جوست فenêtre هكذايا اون فيتري ودرت لها هاد لو دوبل ريدو باش ما تدخليش الشمس، ولازم يكونوا بهاد لا كولور هادي ان بو سومبر. يفودري با كو سو سوا اون كولور كلير. Voilà, et ça donne la chaleur في البيت je vous dis pas. وهنايا فوالا درت هاد الفراش هذايا بنات ماهوش غالي، سي با شير باش واحد يقدر هكذا يشبح دارو ولا جو سي با يدير دي تروك هكذا في دارو كاع. دونك كاين با مال دو avec tous les moyens qu'on a, voilà. بحاجات صغار بحاجات شويه avec un peu d'argent كامل نقدروا نديروا on peut réaliser des trucs pas mal في ديالنا كيما هادو. فوالا شفتوا هنايا درتها انايا en غرونا و en بوردو باش ترفد الوسخ اكزاكتومون باش هكذاك ما يبانش وكاع على بالكم باش اي سورتو مع لا شالور. فوالا كي تكون سخانه لازمنا ديما في الدار هكذا نديرو دي كولور سومبر باش ما تعطيناش هذيك لا لوميير ترو كلير في الدار. دونك كيما هادو كاع لازم نديروهم اون ايفير سي دي كولور كلير اي اون ايتي هكذا اون اسومبري شويه باش تعطينا اون شالور في الدار. فوالا هنايا فوالا كيما راكم تشوفوا هادو ils sont pas chers. ما صبتهم هادو سي انكرويابل مي فري صبتهم 1000 دينار سي تو 100000. دونك تقدروا هكذا ديروهم هكذا في لي كانابي تاعكم تاع دائما بيان سور وتدخلوا لو صالون تاعكم نقي وباش ما يبقاش باش ما يقعدش بزاف عندكم الشغل. فوالا جي انستالي ما تلفزيون هنايا باش هكذاك تكون قريبه ليا سورتو هكذا في النهار او لي زابريميدي او بيان لو سوار اللي يدخل يريح هنايا مكانها نديه ان بو بارتو. ومن بعد هنايا لي في ما وريتلكمش. فوالا انا جي انستالي ان تابلو. هاد لو تابلو هذا فريمون عجبني. سي اون الي هكذايا اللي تمد ديريكتومون داخل البحر. فوالا سي دو لا ناتور فريمون ان تابلو تاع لا ناتور que j'ai accroché juste au-dessus de la télé. Voilà, وتقدروا avec peu de rien, avec peu de vraiment peu de choses تقدروا ديروا دي ميراكل في ديالكم. دونك انا جي انستالي دو بانكيت، فوالا دو بانكيت في لونطري تاعي باش هكداك اللي يدخل يريح هنا. فوالا ميم دونك ça nous fait moins de travail. Voilà, et puis j'ai installé une table une petite table هكذا دو صالون باش نريحوا فيها باش نشربوا فيها القهوه باش نريحوا فيها نشربوا فيها القهوه في هذاك هكذا حاجه دي بونبون دي تروك سور لا تable et ça fait trop mignon et c'est simple. ما كاش كيما لي في كيما لا simplicité. Voilà, et j'ai fermé toutes les portes هنايا باش ما يدخليش الشمس باش ما تدخليش لا بوسيير
فوالا ونستغل غير هذا كيما راكم تشوفوا عندك لا بورت فيتري سا سي لو صالون كو جوتيليز با فوالا سي بيان دوماج حنا هاد النهار الطبيعه هادي ما نستعملوش لي صالون تاعنا نحطهم غير الشبح الدياف وكاع سي بارتو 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 اون في تو موند في سا بون انا كنت نريح هناك في لو صالون في الشتا مي شفت بلي جافي بوكو دو ترافاي الخدمه بزاف دونك يفالي كو جو فاس لو صالون la chambre de ma fille, ma chambre, la cuisine, وهذا. Donc là, j'ai arrêté tout ça. واستغليت هاد لو هال هدايا. دونك نتوما اللي عندكم دي اسباس هكذايا اللي ما تستحقوهمش ميم شفت انايا اللي عندهم لي لوجيا بوركوا با ان بالكون سورتو لي بالكون اللي عندكم نتوما لي بالكون فيتري هذوك علاش ما تستغلهمش هكذا فوز انستالي دي بتيت بانكات هكذايا وتريحوا فيهم تسهروا فيهم تفطروا فيهم تعشوا فيهم كيما نعرفوا الصيف فريمون فيه الدحيس بزاف فوالا دونك هذه سي اون ايدي كو جو فولي فو دوني وراكم تعرفوه هاد العال هذا راكم تعرفوه دونك فوالا هنا في الصيف فوالا سكو جي في انا شي عجبني بزاف سي لا لوميير تاع هاد لي كاش ريدو فوالا ça donne une très belle ça donne un très joli teint à l'intérieur de la maison. Voilà. Les filles, c'est une vidéo qui est très courte. Inch'Allah ya Rabbi نديركم une autre vidéo تاع الصيف bien sûr وان شاء الله تكون تعجبكم البنات الجدد اللي راكم تدخلوا توجور جو ريميرسي نقول لكم يعطيكم الصحه ان شاء الله هذه الفيديو يعجبكم عشان هاد لاشين تكون في مستوى الجميع هنا نقول لكم بقى على خير خليتكم في امان الله يا الحرين يا الحرات.